قبل قبل وينهم ناس مجدل حسيب احباح غمرة ونخليه. مخلطه هذه تاع المرابطين ولا تاعك؟ ايه قهوة المخلطه. مخلطه والناس السامعه هاي. ان شاء الله، واللي عنده دين ربي يقضيه، هاي. واللي عنده ان شاء الله طفله ربي يوليها، هاي. واللي عنده عرس ربي يسجيه، هاي. واللي عنده مصيبة ربي يسلكه منها، هاي. واللي في الحبس ربي ان شاء الله يطلق سراحه. هاي. راهم عندنا ياسر راهم في الهيه، والله ان شاء الله عباس راها مقضية انت وعلي عينيه ان شاء الله. وميمتكم ثاني الله يحفظها، ميمة عزيز، ميمة عباس، ميمة حميد، ان شاء الله يا ربي يديرهم ان شاء الله كي الرمانه من كل جهة مليانة، ويديرهم ربي ان شاء الله كي الداليه وين تروح تلقاها واليه ان شاء الله. وان شاء الله يديرنا كي الصفاح ان شاء الله من الجملين وين نروحوا نقضوا صلاح، وراهم ما يشتوناش. دعوه المرابط راها منين ذاك تاخذ، ودعوة اللي كذا وكذا راها منين ذاك مبنية على اساس، والدنيا هذه راها بالوجوه والاخرة بالفعايل. صحيح. وكونكم زعامة قد. وكي تمد الحاجة يا العقار مدها لربي، ماكش تصور بها وتعاشي كذا. الانسان هذا يدير ربي، يخدم ربي. لا والله قطر انت الحق ربي، فهمت؟ والله يربط الشباب هذه اللي راه ياكل في الصاروخ ويضربوا في السقايق هذه. الله ان شاء الله ربي يربد عليكم. وانا راه رمضان صيروا في رواحكم وما تعرق زمان وما ترقدش زمان وماش مشكل، وراه الدنيا ثانية وجاج يموت. ويا ما وحشك عياني، ما وحشك عياني.